اهلا ومرحبا بكم مره اخرى معايا في فيديو اليوم. ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش كنوجدوا فقاس باللوز ناجح 100% بمكونات بسيطه واللي تقدروا تعوضوا البعض منها بمكون اخر نتوما كتفضلوه. كيف ما تقدروا تستغناو عليهم ماشي مشكل. خليونا نبداو في التحضير لانه هذا الفيديو غادي يكون طويل شويه، بحكم انني بغيتكم تشوفوا المراحل كامله باش تزعموا توجدوه، لانه كيف ما كنعرفوا اغلبيه البنات فبصح كيفقسوا هاد الفقاس. يلا نشوفوا المكونات وطريقه التحضير. بالنسبه للمكونات كيف ما كتشوفوا معايا راها بسيطه بزاف. عندي 600 غرام ديال الدقيق، طبعا دقيق الحلويات، وربعة ديال البيضات اللي تكون كامله، كاس ديال الزيت ما يعادل 160 مليلتر، وكاس ديال سكر حبيبات ما يعادل 150 غرام. هنا من الاحسن تكون يعني سكر حبيبات يكونوا رقيقه، يعني حتى انها كتذوب مع باقي المكونات بسرعه. باش نسم هذا الفقاس عندي ساشي ديال الفانيليا اللي تقدروا تعوضوها بنكهه ديال الزهر، دائما كيبقى على حسب شنو كتبغيو. عندي واحد خميره الحلويات ما يعادل 8 او 7.5 غرام. هنا عندي 2 معالق كبار ديال النافع مع نص كاس ديال الزنجلان بقياس كاس العنبه 50 غرام، يعني يكون محمر او لا ما محمرش ماشي مشكل. عندي كذلك 100 غرام ديال اللوز اللي غير غسلته، يعني ما رقدتوش او لا ما رطبتوش في الماء، غير غسلته باش نحيد الغبره. وعندي قبصه ديال الملح. صافي كانوا هادو هما المكونات. يلا نشوفوا طريقه التحضير. اول حاجه كندير البيض في قصريه كبيره وواسعه باش نخلط فيها المكونات على راحتي. كنزيد عليهم السكر والفانيليا وكنزيد الملح. كنبدا نخلط وانا كنضغط على السكر حبيبات يعني باش كيذوبوا. هاد المرحله تقدروا ديروها في الخلاط الكهربائي، يعني كديروا جميع المكونات السائله في الخلاط حتى كتحصلوا على واحد الخليط يكون متجانس تقريبا فحال الشكل اللي كنحضروا به الكيك. من بعد غادي تصبوه في قصري او اناء اخر، يعني باش كتزيدوا عليه الدقيق. انا شخصيا كيعجبني نوجد الفقاس يعني بهذه الطريقه. كناخذ قصريه كبيره بحال هكا، كندير فيها جميع المكونات وكنحركها غير بايدي حتى ملي كيكونوا حبيبات ديال السكر يعني كبيره اولا غليظه كنطحنها واحد شويه. هكا تيسهل عليا انها او انني ندوبها مع الزيت والبيض. هنايا اللي شفتوا معايا ضفت كاس ديال الزيت 160 مليلتر. غادي نزيد كذلك ربع كاس ديال ماء الزهر. هنا نسيت ما حطيتوش مع المكونات قبل. بطبيعه الحال اللي ما كيبغيش النكهه ديال الزهر غادي يعوضوا بالحليب. غادي نخلي لكم جميع المكونات في الصندوق ديال الوصف بعبار الكاس وبالغرامات. هنا كنستمر في التحريك حتى كيندمجوا المكونات وما كيبقاش الزيت معزول على البيض، وفي نفس الوقت حبيبات ديال السكر كتكون دابت مزيان. صافي من بعد ما كيتجانس لينا الخليط كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو وكيذوبوا حبيبات السكر، فكنزيد زنجلان والنافع كذلك حبات اللوز اللي كيف قلت لكم انا ما كنرطبوش غير كنغسلو وما كنخليهش في الماء يعني ساعه ساعتين مرقد. الجوج ديال الاسباب. السبب الاول هو ما كاين لاش ترطبوه لانه دغيا كيتقطع، يكفي ان الموس اللي كنقطعوا به يعني تيكون ماضي بزاف. والسبب الثاني ملي كنرقدوه في الماء فانه كيتشرب الماء بزاف وكيقصح لينا في الفران. ملي كنجيو نقطعوا الفقاس باش ندخلوه يتحمر المره الثانيه كيتهرس اولا كيتفرتت. كذلك في العضه غادي تحسوا بان اللوز قاصح. اخر حاجه كنزيد هي الخميره والدقيق واللي غربلتهم طبيعه الحال من قبل. كنزيدو شويه بشويه على 2 دفعات او 3. نحاول ندخل الدفعه الاولى حتى كتشرب المكونات السائله، عاد غادي نزيد الكميه المتبقيه. هكا كيسهل علينا نعجنوا العجينه ديال الفقاس وفي نفس الوقت يعني كنتحكموا في القوام ديالها، يعني بلا ما كنقصحوها من الاول. هنا من بعد ما تشربوا لي المكونات السائله الكميه الاولى اللي ضفت ديال الدقيق، زدت كذلك نصف الكميه اللي بقات ليا. هنا غادي نواصل العجن حتى كيتشرب الدقيق شيئا ما هذيك نسبه السوائل اللي بقات. بعد غادي نزيد الدقيق اللي بقى ليا كامل وانا كنعجن.
كيف شفتوا معايا غادي نحصل على واحد العجينه متماسكه، ولكن باقا شويه كتلصق. داكشي علاش غادي نزيد تقريبا نص كاس ما يعادل 50 غرام ديال الدقيق. يعني في المجموع انا استعملت 650 غرام. نتوما تقدروا تحتاجوا تزيدوا الدقيق في حالي، كيف تقدروا ما تحتاجوش. صافي كنجمع العجينه مزيان حتى كتولي شاده في راسها شويه. يعني ملي نطلقها من ايدي ما تكونش كتسيح او لا، يعني نشوفها كتهبط شويه بشويه. خاص ملي نطلقها كتبقى هي يعني كيف ما خليتها. هنا بالنسبه للكميه اللي درت قسمتها على 3، لانه الفران اللي عندي صغير، فبالتالي الطاوه صغيره. انتما بطبيعه الحال الا كان الفران عندكم كبير فتقدروا تقسموها غير على 2، غادي يجيو مزيان. كنشكل كل قطعه كنشكلها على شكل حربول كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو. انا كنضغط مزيان، يعني انا كنشكلها على شكل حربول وكنضغط في نفس الوقت باش ما تيكونوش عندي واحد الفراغات في الوسط. وفي نفس الوقت الا بانت لي شي لوزه خارجه هكا من جناب كندخلها وكنسد مزيان، لانه لا خليتها خارجه يقدر يتشقق ليا الفقاس في الفران. كذلك كنحاول نقاد يعني جناب بجوج. المهم انني كنقادو مزيان ويكون يعني سمك واحد، ماشي جهه غليظه وجهه صغيره. وصافي مباشره كنحطو في الطاوه اللي غادي ندخل الفران، واللي فرشت فيها الورق ديال الطهي تقدروا دهنوها غير بالزيت. انا شخصيا كنفضل نستعمل ورق الطهي كيجيني عملي اكثر. صافي بنفس الطريقه كنخدم باقي القطع ديالي وكنحطها شويه بعيده على بعض، لانه العجينه ديال الفقاس كتزيد يعني كتنفخ شويه في الفران. وكنقادهم باش كيجيو مقادين في الطياب وشكلهم زوين في التقطاع. وباش غادي ندهن الفقاس ديالي خديت صفار ديال حبه بيض مع رشه اولا نص معلقه صغيره ديال قهوه سريعه الذوبان وقطرات ديال الخل. كنخلطهم مزيان حتى كتذوب لي القهوه في البيض والخل. غادي نبدا ندهن حرابل ديال الفقاس. هنا حاولوا تغطيو العجينه كامله من الفوق ومن الجناب. من بعد كنبدا ندير خطوط خفيفه بفرشيط بهذا الشكل. غادي نقلب الفرشيط من الظهر ديالها باش ما يكونوش الخطوط غارقين، وبالتالي يعني ما يتشققش ليا الفقاس في الفران. واحد النقطه قبل ما ننسى، هنا قبل ما ندخل الفقاس الفران، بالنسبه للناس اللي كتخاف انا الفقاس يتشقق ليها، ممكن ديروا ثقوب يعني بشي ابره تكون معقمه، يعني كديروا ثقوب هكا في العجينه ومن بعد كتدخلوها الفران. غادي ندخل الطاوه ديالي الفران وهو بارد تماما. نشعل عليه غير من التحت على درجه حراره 150 160. كنحط الطاوه غير في الرف الوسطاني، يعني تكون بعيده على درجه الحراره، ونخليه يطيب. خاصكم تعرفوا باللي الفقاس كياخذ وقته في الطياب، يعني حتى 45 دقيقه. يعني خليوه ياخذ وقته وما تزربوش عليه حتى كيبان لكم بدا كيتحمر من التحت. وملي كتحطوا صبعكم من الفوق يعني كتلقاوه قساح وما بقاش رطب. عاد كتشعلوا عليه من الفوق تقريبا 3 حتى 5 ديال الدقائق وكتخرجوه. والا كان الفران ديالكم كيسخن بزاف فكتعرضوا واحد الخشبه ولا معلقه ديال العود، كتعرضوها للباب ديال الفران وكتخليوه هكا محلول واحد شويه 2 حتى 3 سنتيم باش كيدخل البرد وما كيبقاش الفران سخون بزاف وما يتشققش لكم الفقاس. الفقاس بعد ما طاب تيكون على هذا الشكل، ما محمرش بزاف لانه مازال غادي ندخلو الفران يتحمر بعد ما نقطعوه. واكيد الا تبعتوا جميع النصائح اللي عطيتكم ما غاديش يتشقق لكم، وان شاء الله تعجبكم النتيجه. هنا خديت فوطه او سربيته اللي رطبتها بالماء وعصرتها مزيان. غادي نغطي بها الفقاس ونخليه يرتاح على الاقل ساعتين او 3. ممكن تخليوه يبات حتى الغد ليه عاد تقطعوه غير هو من الفوق الفوطه، يعني غادي تغطيوه بالسلوفان او لا بلاستيك غذائي باش كيبقى محافظ على الرطوبه. انا بصراحه كنخليه غير ساعه ولا 2، خصوصا الا كانت عندي شي كوموند. فنظرا لضيق الوقت كنقطعو دغيا والحمد لله كيجي هو هذاك. بعد ما يرتاح الفقاس فكندوز باش نقطعو. شوفوا معايا هنا كيف تيجي الشكل ديالو من برا زوين وكذلك من الداخل. باذنجلان والنافع وكذلك اللوز اللي درنا فيه. هنا اهم حاجه ان الموس اللي كنقطعو به الفقاس تيكون ماضي. انا كنستعمل هاد الماركه اللي مكتوب عليها لاماكوم او حاده.
كذلك الموس يكون طويل ما يكونش صغير، يعني يكون طول من العرض ديال البودان ديال الفقاس، باش ملي كتجيو كتقطعوا بهذا الشكل كتجروا وبالتالي ما كيتقطعش لكم لتحت او لا كيتفردت. وحاجه اخرى الا كنتو بغيتو الحجم ديال الفقاس يجيكم صغير، فغادي تقطعوا البودان بواحد الشكل اللي هو مستقيم، وإلا كنتو بغيتو الحجم ديال الفقاس يجيكم طويل او لا كبر فكتميلوا الموس. هنا غادي نكمل التقطاع، وإلا كتشوفوا معايا حتى اللوز راه كيتقطع بسهوله والفقاس حتى هو ما كيتفردش. انا غادي نسرب هذا المقطع حيت طويل بزاف وما بغيتش نقطعه باش تشوفوا معايا باللي حتى حاجه ما كطيح. هذا هو شكل الفقاس بعد ما قطعته، بصراحه كيجي زوين وناجح، حتى وحده ما كتهرس، كيبقى صحيح كيف ما كتشوفوا. باش يجيكم ناجح يكفي انكم تحترموا المكونات، كذلك الطريقه ديال التحضير وتشكيل ديال الحربول، كذلك الطياب في الفران كيلعب دور مهم جدا باش ما كيتشققش ليكم. صافي هنايا غادي نستفوا في الطاوله اللي غادي ندخلها الفران، غادي نحطو يعني وحده حدا وحده، كندخلو الفران مسخن على حراره 180. غادي نخليه يطيب غير من الفوق، يعني كنشعل عليه غير من الفوق، كنطفي لتحت، واللي طابت كنقلبها على الوجه الثاني تكمل الطياب. هانتوما الفقاس ما تهرمش ما تفرتت، كيف قلت لكم ناجح 100%. وهنا الفقاس بعد ما تحمر حاولوا ما تجهدوش عليه، يعني وخليوه ياخد مره اخرى الوقت الكافي ديالو في التحمار باش ما كيجيكمش اللون مخطوف، يعني مخطوف من برا وابيض من الداخل. يعني هاد اللون كيجي زوين مذهب، صراحه انا كيعجبني اللون ديالو بحال هكا، نتمنى حتى نتوما يعجبكم. وصلنا لاخر الفيديو، سمحوا لي طولت عليكم، نتمنى فعلا تعجبكم وصفه اليوم وتزعموا على الفقاس لانه فعلا ساهل، غير شويه ديال الصبر والتجربه، اكيد مع الوقت غادي توليو محترفين فيه. للطلب راسلوني على صفحتي في الفيسبوك او انستغرام اللي غادي نخلي لكم الروابط ديالهم اسفل الفيديو. نشوفكم تاني قريب في فيديو ان شاء الله، وباي باي.